بخطوة لافتة منا علقت الفنانة الإماراتية أحلام على أغنية الفنانة العراقية رحمة رياض وعد مني، وقالت أحلام بتعليقها: تستحقين صوت أصيل وأنت نور العراق القادم وبقوة في الساحة. اسم مشرف لبلدها وللفن رحمة رياض. أعتذر أمي حبيبتي، الآن تبهت أني غلطت في الاسم، سامحيني. بدورة ردت رياض وقالت: هكذا يرد الكبار، وأنت كبيرة يا أم فهد، معذورة يا غالية، وما في داعي للاعتذار لأني أعرف أنك عن غير قصد، وأعرف أنت أم قلب طيب، ودائما أقولها أنت كبيرة في تواضعك، أنت كبيرة بكرم أخلاقك. لا تعرفوا كل أخبار النجوم يلي بتحبون، زوروا موقعنا الفن.com، وما تنسوا تعملوا سبسكرايب على تشانل الفن على يوتيوب، واكبسوا على الجرس ليصلكم نوتيفيكيشنز بكل الفيديوز الجديد، واعطونا رأيكم بهالخبر عبر الكومنت سكشن الموجودة أسفل الفيديو.